السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم. قلنا النهارده نعمل حاجة حلوة كده سهلة وخفيفة وفي 5 دقايق تقدري تقومي تعمليها. كوبايتين من الدقيق الأبيض العادي وعليهم نص كوباية من دقيق السميد برضو السايب من عند العطار، معلقة من النشا، معلقة من الكاستر، معلقة صغيرة جدا من السكر ورشة من الملح. هنبتدي نقلب المواد الجافة مع بعض الأول. هننزل معايا هنا ب3 معالق من الزيت وعليهم معلقة ونص من السمنة. تقدري تخليهم زيت بس، تقدري تخليهم سمنة بس، او ميكس زي ما انا عاملة كده. لازم نقلبهم مع بعض كويس جدا ونخليهم زي الرملة المندية. تمام، لازم نبس كده زي ما انتوا شايفين في الفيديو، لان احنا حاطين دقيق سميد، ودقيق السميد لازم يتبس زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. بصوا، بعد ما بتقلبوا السمنة والزيت في قلب الخليط لازم يبقى لما تمسكي بايدك كده يتكتل، تعرفي ان كده انتي بسيتي العجينة بتاعتك كويس او الخليط كويس. معايا هنا كيس من الفانيليا عشان نضيع طعم الدقيق. معايا هنا بصوا، عايزة نص معلقة ممسوحة صغيرة من الخميرة زي ما انتوا شايفين كده في ايدي، رشة بسيطة جدا، نص معلقة بالظبط ممسوحة. قلبت الخميرة قبل ما انزل بالمية بتاعتي. انا هنا مجهزة معايا كوباية من المية وهبتدي انزل بيها شوية بشوية. برضو كل ما تحتاج مية اديها واحدة واحدة، معلقة معلقة كده، لحد ما العجينة تتلم معايا وتبقى عجينة حلوة مش ملزقة. تمام. زي ما انتوا شفتوا لسه كانت مفتحة معايا، فهحط لها كمان معلقة من المية. انا لميتها كده وبقت كويسة. بصوا صوابعي بتطبع فيها وتدخل ازاي في العجينة، معنى كده ان هي ايه، خدت المية الكويسة بتاعتها. تمام. استخدمت مية قد ايه، كوباية الا ربع من المية، مية عادية من الحنفية. تمام، وبسيبتها ارتاحت 5 دقايق. التشكيل بقى ده يرجع لك. انا عندي المشط ده انا بستخدمه يا جماعه للحلويات بس، عشان في ناس كتير جدا جدا بتقعد تعلق لي في الفيديوهات بتاعتي اللي انا بعمل بالمشط دوت، والمشط مش نضيف وانتي كده مش كويسه، وربنا يهديهم الناس دول. بس انا عايزه اقول لكم ان انا بستخدمه بس في الحلويات وبشيله تاني. تمام. بيبقى التشكيل بتاعه ثابت، مش يعني النقشه بتاعته تبقى ثابته على الحاجه الحلوه اللي انا بعملها. زي ما انتم شايفين في الفيديو انا قطعت كده الصوابع زينب صوابع كده، وببتدي اشكلها في المشط بتاعي. انتوا حتى شايفين المشط ما شاء الله، يعني انا جايبه مشط نضيف جدا وحاجه حلوه عشان خاطر هستخدمها للاكل. زي ما انتوا شايفين تقدري تعمليها عندك على اي حاجه، صفايه بتاعت بطاطس، التشكيل على ممكن الطباعه بتاعت الكحك برضو تقدري تعملي عليها برضو صوابع زينب، اي حاجه عندك. تمام. انا هنا حاطه الزيت على النار وانا بشكل. لازم تشكلي وتقلي على طول، بس عشان انا التصوير بوريكم، فانا بوريكم الاول وبعد كده هرجع اقلي على طول. تمام. بالنسبه بقى لقصه صوابع زينب، قصه صوابع زينب دي جايه منين؟ جايه ان زمان الامير بيبرس بعد ما رجع مصر بعد ما انتصر على المغول، فطلب منهم ان هم يعملوا حفله ويعملوا حلويات عشان خاطر ياكلوها. فنوع الحلويات ده تقدم في الحفله، فشد انتباه الامير، فقال ايه ده ومش ايه دوت، فمين اللي عمل الحاجه الحلوه دي؟ فقالوا له طباخة عندنا وهي اللي عملت الحلوى دي اسمها زينب. تمام.
فقال هاتوها لي ومش هاتوها لي والكلام ده كله. فقالوا بعد كده الحلويات دي هنسميها صوابع زينب، لان زينب هي اللي عاملاها بايديها، فطلع عليها المقولة ان دي صوابع زينب. تمام. وفي روايات تانية بتقول حاجة غير كده. هنا واحنا بنقلي انا حاطه الشربات جنبي، شربات تقيل، كوبايتين من السكر، كوبايتين ونص من السكر، حط عليهم كوبايتين من الميه، رش عصرة ليمونة، وحط عليهم معلقة كبيرة من عسل الجلوكوز. عسل الجلوكوز يا جماعة هيفرق معاكم جدا جدا في الشربات اللي انتوا بتعملوه كتير في رمضان، مش بيخليه سكر، مش بيعمل سكر، ويا دوبك بتحطيه على البوتاجاز بالكتير 7 دقايق وتلاقيه عقد معاكي واداكي السمك اللي انت عايزاه، وبيتقله بسرعة عسل الجلوكوز. وهو مش غالي، البطرمان ب35 جنيه عند اي مستلزمات حلواني، تمام، او عند اي عطار هتلاقيه موجود. تمام كده خلاص. البتاع ده صوابع زينب بتاعتي جهزت، وعايزه اقول لكم كانت حلوه جدا، مقرمشه وكمان دايبه. بتمنى تجربوا الوصفه بتاعتي بتاع النهارده، وما تنسونيش في لايك واشتراك وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.